ميلي ميالك الشامي خيالك، عرفت؟ لا الحامي مكتوبة. الخط ما بعطيه لحدا. هلا انا ايجو. هلا انا ايجو شيء الشامي، مو انا، مو انا، هذا الشامي. وقعتني. الله خلقهم انا بحبهم. ان شاء الله بيقبروني، بس بتصير هيك مشكلة بتلاقيهم مثل الجيش تجيشوا، نظموا صفوفهم، عم يستنوا شو بدنا نعمل هلا، عرفت؟ ناطرين كلمة انه هلا عنا صبرا، يلا صبرا بفوتوا، عرفت؟ ايوه. يقبرني الله اللي خلقهم. يعدمني اياك ولا عم تنمر علي، يخرب بيته من حاله. ولا انا بنص دقن وعملت هيك، لو كنت بدقن كاملة شو كان صار؟ يا لطيف. مو انا. يا منيح لقينا. لبعد يضحكني ابوس ايديكم. خلص خلص.